يا رب، انا ايه اللي بيحصل لي ده؟ مش لاقي ولا واحده حتى تنفع تبقى مذيعه معايا، ولا صوت من اللي سمعتهم نافعين. طب اعمل ايه يا ربي؟ والله حرام اللي بيحصل لي ده، انا الواحد مش عارف يعمل ايه، انا زهقت خلاص. ايه اللي انت عملتيه ده؟ والله بجد مش قصدي بجد. طب انت اسمك ايه؟ انا ايه يا صلاح؟ انت بس اهم حاجه انت كويس؟ وانا ايمن الابراشي. انت محدش قالك قبل كده ان صوتك اذاعي قوي؟ اذاعي؟ تقبلي تبقى مذيعه معايا؟ مذيعه؟ صوت اذاعي؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ ايوه مذيعه تبقى مذيعه معايا في راديو بص وطل. تقبلي تشتغلي معايا مذيعه في فقره نفسي ابقى مذيعه؟ ايه ده؟ اللي في برنامج شمس النهار في راديو بص وطل؟ ايوه هي دي. طبعا موافقه. استنوا نفسي ابقى مذيعة على راديو بص وطل، اقوى راديو انترنت.